لا مو معقول، أمي ما رح تغدر فيني، أنا واثقة، أنا بالنهاية بنتها وهي بتحبني. جيمري روحي على البيت جيبي جواز سفرك، يلا لازم نهرب، لا تضيعي وقت، تحركي. ما في داعي، أمي ما بتعملها، ما رح يجي من قلبها. ومين اللي قال لك؟ أنت جنيتي؟ عم تحكي وكأنك ما بتعرفيها. أمك ما رح تسكت بعد ما عرفت بالجريمة، هلأ بتكون صارت عند الشرطة. حابة تقضي عمرك بالحبوس؟ لا مستحيل، أنا بضل بنتها، ما بتعملها، مستحيل. جيمري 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 جيمري، يا ربي دخيلك، لك هلأ مو وقتك، لك شبك، اصحي، عم تسمعيني؟ قومي نهرب بسرعة قبل ما تجي الشرطة. جيمري جيمري، يا ربي شو هالمصيبة، لك اصحي شبك. جيمري جيمري، قومي معي، اصحي. ست سهيلة تأخرت. يا ترى ليش ما اجت؟ معقول تكون غيرت رأيها؟ يا حرام يا لطيف، اسعاف بسرعة، ان شاء الله لحقوها على المشفى. حدا يطلب الاسعاف. هي الست سهيلة؟ عايشة، حدا يطلب الاسعاف، عايشة. يا لطيف كيف هيك صار؟ صفوها بسرعة، دقي للاسعاف بسرعة، شوفيهم وين صاروا. خليكي معي تنفسي. والله ما بعرف. أمير. ست سهيلة ما تتعبي حالك بالحكي، الاسعاف على الطريق. أنا عم موت. لا لا رح ناخدك على المستشفى بسرعة، بترجاكي تحملي، خليكي قوية، رح نروح على المستشفى ورح نسعفك، وهي ريحان جنبك، كلنا معك. أمير سيدي شوفوا ضروري. سي لا لا ست سهيلة مشان الله خليكي معنا، تحملي، يلا الاسعاف على الطريق.